سلام الحباب، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. اليوم جبت لكم ضيفه بزاف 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 spéciale لقلبي اللي هي جداتي. سلام. السلام عليكم. يما جات قالت لي ديريني بالسيف الفيديو وندي لك انا الاضواء، حبيت تدي لي كامل الاضواء، قولي لهم الحقيقه. المهم الحباب، اليوم جبت لكم جداتي تحكي لكم على المواقف اللي صراو لهم في دارهم القديمه. صرا معهم صوالح بزاف يخوفوا، ودارهم كانت معروفه باللي مسكونه هكذا يما. اه oui، صرا فينا العجب والله العظيم، يعني عجايب وغرايب كما يقول لك. هما نتفاهموا، يعني ما كانوش مآذينهم لهذيك الدرجه، كانوا كما حنا نقولوا موالين الدار هكذا. ايه، لا لا، ما اذوناش، بصح شنو داروا لنا الرعب. الرعب كاين ايه. يعني ملي كنتوا صغار حتى l'âge؟ حتى كبرت كامل. حتى بعتوا الدار. حتى بعت الدار، ايه، حتى بعنا الدار، ايه. Donc voilà الحباب، دوك جداتي تحكي لنا كلش، تبعوا la vidéo حتى الاخر. Juste الحباب، حبيت نقول لكم اللي حندير اخر جلستي بيع بالتوقيع لكتابي ديناتور، اللي عباره عن كتاب رعب وغموض. Normalement دوكا خلاص كامل تعرفوه. نهار ان شاء الله السبت le 28 ديسمبر حتكون في Alger في اودان، ونهار الاثنين le 30 ديسمبر راح تكون ان شاء الله في وهران. كامل المعلومات على المكان ويعني الوقت اللي حندير فيه راح يكونوا هنا في الفيديو في اول تعليق، وتاني ان شاء الله في la description. ونهار الاثنين في وهران ان شاء الله راح يكون كتابي وكتاب تاني المتمرد الجديد تاع عبد الحليم بدران، خارج عن السيطره، الكتاب يعني روعه وبزاف بزاف هايل. Donc voilà، حنكونوا في زوج. واللي ماشي من Alger ووهران، رانا درنا تاني la livraison، نخلي لكم le lien تحت في la description في اول تعليق منين تشريو كتابي. Livraison 58 ولايه. En tout cas مرحبا بكم في Alger وفي وهران، وان شاء الله يعجبكم كتابي. Bon يما، هضرينا شويه على هذا الدار، وين جايه، واش كانت من قبل؟ هذه الدار جايه في وسط البلاد، وهي دار نصارى بكري كانوا. Une maison شوت coloniale. Coloniale. قديمة يا حسرة، تاع تياجة قديمة بزاف، وهي كنا نشوفوا فيها العجب، كنا نشوفوا فيها يعني في النهار قايلي يخرجوا لنا هكذا. يعني يخرجوا normal، يعني تشوفوهم ماشي غير تسمعوهم برك؟ Normal normal يخرجوا، ايه. واحد النهار يعني كنا في زمان الصيف حالين الطاقة، هذا الطاقة اللي تعطي في la cour، حالينها هكذا وحنا قاعدين هكذا en famille. تعرفي بكري كنا نجتمعوا مش كيما درك. اه parce que la maison coloniale كيفاش كانت شوت، فهمينا شويه يما. كنتو عايشين plusieurs familles فيها، عندكم plusieurs maisons، كاين une cour هكذا. Voilà، une cour هذيك اللي في الوسط، جايه في الوسط la cour، une grande cour، وكان بحيره من الفوق صافي، ومقابلتنا السينما، le mur تاع الحيط تاع السينما. ها تسمى يعني مغلوقه من كل جهه. مغلوق، هي كل شيء مغلوق. ماشي اي واحد يقدر يصوتي من الحيط لا، ولا لا، كشفت ما يقدروا يدخلوا، ما كاش اللي يقدر يدخل. Impossible، ما كاش خلاص. ايه، قلت لك كنا مازلنا ما رقدناش، قاعدين وتقام قلت لك محلوله اللي تعطي la cour، حتى نشوفوا في بنادم هكذا داير يديه هكذا croisés ويشوف فينا، يشوف فينا يعني d'une manière fixe. شوت كانت هكذاك بحال نقولوا طاقه، وكاين داير هكذا ويشوف فيكم. يشوف فينا normal، ايه. Est-ce que كان يتبسم؟ واش كان يدير؟ والو، يشوف هكا، عينيها محلولين هكذا ويشوف. كي تروحي تشوفي في حاجه مغربه ولا تعجبك ولا هكذا، هكذا يشوف. شوت فرحان، شوت باين مخلوع كما حنا نقولوا. هكذا كي قلنا له شكون انت، قلنا له شكون شكون، ما جينا نخرجوا حتى اختفى السيد. خرجنا كاع، خويا ومرت خويا كاع خرجنا la cour، شكون شكون اللي راه هنا شكون، والو. Aucune réponse. Aucune réponse. صح يما، نسقسيك. إيه. دوكا هو مستحيل انه يكون دخل من برا، لانه الحيط يعني كبير، ما يقدرش يدخلوا منه. لا لا، مغلوق قلت لك. Impossible. كلش مغلوق. كل شيء مغلوق، يعني الحيط تاع السينما اللي nous sépare de السينما كبير بزاف طويل و fermé avec le toit، السقف، يعني ما كاش منين يجوز الانسان هذا. اه، والباب مغلوقه bien sûr، surtout بكري كانوا يعني تردوا بالكم بزاف تغلقوا البيبان، impossible باب مفتوح، اه. اه معلوم. و la question تاني اللي جاتني في بالي، يعني كنتو تشوفوا فيه كيما هكذا تقولوا له شكون، بعدا في ضربه اختفى، يعني اختفى قدام عينيكم ولا درتوا ولا كيفاش حتى؟ ما كاش، ما درنا ما والو، قعدنا نشوفوا فيه كي شغل حاجات، كي شغل طير، كي شغل كان خيال، ومن بعد هو بنادم ماشي يعني. شفتوه؟ لا لا، شفناه، هذه على رقبتي شفناه. وشحال كنتوا لتم؟ كنا بزاف، واحد خمسة ولا سته. كنا قصارين قاعدين. دايرين شوط لما. والراجل يشوف فينا. ايه يا ودي، واحد الخلعه، سكتي برك. و c'est pas la première fois، ماشي هذه الاولى مره. ايه، parce que حكيتي لي تاني على الحكاية تاع ال matelas، هذه تاني انا خلعتني، ايه. ال matelas، ايه. ايه، يعني قاعدين هكذا في ال chambre، قاعدين في ال chambre، ما يعني chambre à coucher، un gros matelas، محسوب مضربه، ماشي مطرح. ماشي مطرح خفيف، matelas هذوك الخشان. مضربه خشينه، ايه، تاع الصوف، كنا بكري تاع الصوف. قاعدين، كنا مازلنا ما رقدناش، حتى بعيد الشر عليك شوفي كي شغل واحد la force، واحد القوة surnaturelle رفدت بينا هذيك المضربة، رفدتها بينا ورماتنا على الخزانة، الخزانة juste à côté du lit، قدام السرير. رماتنا، راسنا جا في ديك، دقشنا مع ديك الخزانة، mais une force. بعدا وعدت نخبطت هذيك المضربة، شفنا اللامبا حتى حاجة ما تزغد. رحت تسمى ماشي يعني زنزلة ولا حاجة كيما هكذا؟ ماشي زنزلة، لا لا لا. Impossible. رحت اليما قلت لها: واش صرا؟ قالت لي: واش صرا يا بنتي؟ قالت لي: روحي نعلي الشيطان، رقدي رقدي روحي، ما كان والو. قلت لها: شوفي شوفي، بصح واش صرا؟ Pourtant قلتي لي باللي يماك، ماما ربيعة الله يرحمها، قلتي لي باللي كانت تهضر معاهم. Ah oui، تهضر معاهم، تهضر معاهم normal، وتوصيهم على ولادها. قالت لهم: ما تاذيوش ولادي، جيتكم جاه الله، ما تاذيوش ولادي. ما اذوناش، effectivement ما اذوناش هما. يعني ما اذوكمش، يعني مش de façon directe، parce que تسمعوا الحس كدا كيما هادي، quand même رماوك من ال matelas، بصح ماشي de façon directe تاع يعني خبطوكم ولا حاجة كيما هكذا. اه، رماونا برك. بالك dérangيتوهم ولا. Voilà، احنا قلنا هكذاك بالك. قلنا بالك واش كانوا متلايمين ولا كان عندهم لمه ولا. هما تاني عندهم لمات. عندهم، إيه، عندهم. قال لك إيه، بالك on les a dérangés، tu vois. وقلتي لي ما باش هذه نشفى كي كنت صغيرة سمعت كنت تهضروا عليها، parce que حنا وشنو شفت la famille ديالنا tellement كامل عاش، وشغل خالتي، ماما، خالي، tellement كامل عاشوا، خطرات يقعدوا كي نتلموا كامل يبداو يحكوا، يقول لك شوفي واش صرا، واش صرا، واش صرا، واش صرا. شفت انا تربيت تاني وانا نسمع هاد الحكايات، وتقول même si هذاك الانسان تخيل، ما يقدروش يتخيلوا كامل. كامل. C'est pas possible. لا لا، كامل on a eu des choses هكذا. Voilà. كامل، toute la famille. Voilà، انا سمعت خطره صغير. انا سمعت justement du coup يماك، سمعت بلي شوط خطره خطات دير الحنه، est-ce que كاينه منها ولا انا ما سمعتش مليح؟ شغل دير لهم الحنة باش يحنن القلوب. قالت باش يحنن القلوب، إيه. كاينه منها؟ باش تحن، قالت لي باش يحنوا علينا، خصهم ما يأذيوناش. وهذه زعما كاينه منها؟ زعما صح ما اذاوكمش عجل هذه تاع ديرت، يعني درتو الحنه؟ Non، pas forcément. كاش منها؟ لا لا لا، هي كي عارفه تاع بكري كيفاش يخمموا. يقول لك الحنة زعما تحن، هذه هي. وبزاف les anecdotes واحد اخرين يحصلها. نعاودو بك نرجعوا لهذه تاع ال matelas، parce que انا j'ai des questions. شفت نتوما كنتو قاعدين، كنتو مقصرين normal؟ Normal. ايه. وهما كانوا شفت قاعدين فوق السرير، فوق ال matelas هذاك، فوق الفراش. فوق الفراش. ايه. ضربه. مضربه. ضربه، إيه. ومن بعدك شفت في ضربه هذاك ال matelas شفت هزهم. لا، ترفدت. ترفدت carrément. ترفدت carrément. ترفدت. ترفدت حتى يعني d'une طلعت. hauteur، ايه. وعاودت انهدت. Voilà، وعاودت هبطت. كرماتنا عاودت هبطت. هذه قولي على رقبتي. ايه، صادق. هكذا صرات، هذه صرات بيا انا يعني في ديك الدار. و je suis pas la seule، ماشي راني وحدي ولا، كامل صرات لهم. حكايه. حكايه، ايه. يعني ما اذوناش، بصح شنو الخلعه. الخلعه. ايه، ها تخلعي، ايه ها. Voilà، parce que هي كشوت هادو كما حنا نقولوا موالين الدار. مالين الدار كما نقولوا حنايا. كشوت اصلا سكنوها قبلكم. Exactement. Voilà، ويعني معروفه، شوفوا هذه الدار تاع la famille تاعنا شوت كانت على كل حال معروفة au point وين كي باعوها، parce que بعتوها. بعدها هاي. احكي لنا واش صرا، parce que حكاتها لي. Voilà. احكي لنا واش صرا la personne اللي شراها. اللي شراها، ايه، اللي شراها دارها قلبها boulangerie، une partie موطع قلبو une boulangerie. هذوك les boulangers ولاو في الليل يعني ركبهم واحد الرعب. قال لك هما يكونوا يخدموا ليل كامل، راك عارفه les boulangers. يخدموا في الليل. ايه، ليل كامل. قال لك والدنيا قايمه، هادو الدراري يبكي وهادو مواعن يتغسلوا، هادو والله العظيم. شوت كاين حياة اخرى عايشين حياتهم. معاهم. Les boulangers شتكاو مول الدار اللي شراها، قالوا يا ودي شوفي، شوف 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 واش رانا، هذه الدار ولا واش؟ قال لي، حكمني، قال لي: كيفاش هذه الدار هذه هكذا صح؟ قلت له صح، ايوا، قلت له صح، دار مسكونه. كان عندنا بير في la cour، بير. هذاك البير قالوا لنا مسكون. زعما هذاك البير ولا زعما الدار كاع؟ الله اعلم. علم الله. علم الله. ايه. بصح هذاك يعني هاد la personne اللي نهضروا عليها اللي شات هاد la maison، دارت un côté دارتو boulangerie parce que دار كبيره، مش ماهيش صغيره. يعني دوكا مازالوا ساكنين فيها على كل حال، y a une partie. Une partie دوك راهي supérette. Supérette، voilà. Donc باش تشوفوا باللي même la personne اللي شراتها شكاو بزاف، قال لك يسمعوا الحس، يسمعوا العياط، يسمعوا البكا، شغل عايشين معاهم. عايشين معاهم. ايه، شغل imagine انت تدخل la boulangerie تاعك بكري parce que ما على 2 3 تاع الصباح. في الليل. في الليل كامل، في الليل en plus. إيه. يباتوا يخدموا معاهم، هذوك يخدموا الخبز وهذوك راهم يخدموا في شغلهم. Normal. Normal. ايه، قال لي الخدامين حبوا يهربوا، قال لي خافوا، c'est normal. C'est normal. ايه ها. يا حليل. قال لي والله غير، قال لي خافوا. Ah oui. Ah oui، قال لي حبوا يهربوا لي. قال لي شتي كيفاه؟ إيه ben السيد حبس la boulangerie. C'est على c'est pour ça. C'est pour cette raison. Pour cette raison. هذيك اللي غلقت اللي كانت بكري. ايه. À cause de ça. À cause de ça، oui، الخدامين خافوا، سبحان الله. إيه. ماشي parce que une boulangerie شغل هاد الصوالح يبانوا فيها، زعما supérette ما تحسيش parce que كبيره. وفي النهار وغاشي. Boulangerie يعني تكون وحدك، تكون غير انت، بالك زوج ثلاثه يخدموا معاك. ايه. هذيك شغل تحس لها اكثر. Ah oui، ايه، في نص الليل. تما من تما بعد la boulangerie انغلقت ولات supérette. ولات supérette، une grande supérette. Supérette هذيك اللي راهي دوكا. ايه. اللي مازالها supérette. ايه، راهي supérette دوك، ايه. هما صح mais اذيوش، mais كانوا يعني يخوفوا quand même. الرعب. الرعب، on était terrorisés. شتي. يا تشوفي حاجه surnaturelle، ماشي ايه، قادر بنادم كش ما يصرى به يهبل ولا إيه. ها واحد النهار كان هذه كان حاجه اخرى. واحد النهار حنايا راقدين ومن بعد نط هكذا، جابتني الفطنه. نط رحت لل salle de bain، يا ودي في الكوزينه تقولي غير كيما حطيتي البقراج تاع القهوه وراكي تفرغي، tellement la senteur، هذيك الريحه تاع القهوه. الريحه تاع القهوه كانت بنينه وقويه. مازالت في راسي هذيك الريحه تاع القهوه، puis القهوه كيف دايره يعني. وش من الساعه à peu près؟ وش من الساعه؟ في نص الليل، ويت 1 ولا 2 هكذا. Ah oui، quand même. اي، جابتني فتره، وليت نوضت اختي، قلت لها: يا تشوفي يا شمي معايا، بالك انا ما نشمش. توسوسي. يا قالت لي: القهوه، طيبتي القهوه؟ نط جابتني فتره، نط كيفاش نطيب القهوه درك؟ قالت لي: حتى قهوه حبتي. قلت لي: وشنو هذا؟ ويعني مش قادره تجي، يعني جايه من قلب الدار، ب la cuisine تاعكم، ماشي جيران ولا؟ لا لا، هو الجيران بعاد بعاد. ايه، دار كبيره. خاطي، ما في قلب الكوزينه نتاعنا. قلت لك غير كيما فرغتي القهوه، البقريج تاع القهوه في الفنجان، شتي هذيك الريحه اللي تمدها. بزاف بزاف بنينه. بزاف بنينه، ايه، يعطيك الصحه. قلت لك قلنا ليما، قالت لنا يما: ايه، خلاص خلاص خلاص. سكت فينا، عرفت عرفت. عرفت بلي موالين الدار. مالين الدار، مالين الدار. طيبوا قهوه. طيبوا normal، ايه. Normal. Normal، والله العظيم. Et d'ailleurs يعني هذيك الدار vraiment c'était حاجه غريبه، والله العظيم احنا والفنا برك. والفتو برك. Mais à chaque fois on avait peur. Mais t'imagines لو كان يجوكم يعني des invités ويعيشوا واش كنتو عايشين، يهبلوا normal. شتي. ايه. ايه. ايه، c'est trop bizarre. Vraiment vraiment، والله. شغل حاجه ما يتقبلهاش العقل. ما يتقبلهاش والله، تتولي تقولي كيفاش. كيفاش هادي هذا راه صاري بينا يا ناس. هي كاين ما des gens sceptiques يقول لك ما يامنوش بلي هاد دوكا انت لو كان تجي une personne دوكا وتقول لك انا ما نامنش بهاد الصوالح، tu vas lui dire quoi؟ باش تقولي لها؟ اه، قولها كاينه، كيفاش ما تامنيش؟ لا لا، كاينه، c'est du vécu. عشتوها. آه، عشناها حنايا، لا لا، عشناها. عمري قريب 80 سنه، الله يبارك. ما شاء الله. ايه، كنت صغيره par étapes تاع عمري وحنا في هذا الميدان تاع هذا الرعب هذا. ايه، حتى كبرت. حتى حتى بعنا الدار. حتى بعنا. Parce que بعتوها يعني t'avais à peu près quel âge؟ À peu près 60 ans، 60 سنه. تسمى quand même ماشي c'était pas، نحسبت لي avant. لا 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 لا. تسمى عشتي فيها toute ta vie. كنا كبار، toute notre vie ما عشنا كاع في ديك الدار هذيك، دارنا. دار non خلاص، داركم، دار familiale. وكنت بكري كانوا يطولوا en plus باش تاع les ancêtres encore، ماشي غير تاع جدودنا. جدودكم. ايه. وخدايا نشفى خطره خالي حكى لك تاني، كان يقول لك بزاف صرعوني، قربوا عليا المواعن هكا، عفسه كيما هكا. وليدي. ايه، وليدك خالي. ايه، بوا ثاني كان يشوف، كان يشوف vraiment، puis il était courageux كان. كاش يخاف؟ ما يخافش، من courage. ايه، واحد النهار هو قاعد مازال ما رقدش، خاطر كان ي préparer في la thèse تاعو، كان يقرا. كان تشوفي حتى راجل هكذا شيخ، قال لك لابس كامل البيض، لحيته بيضاء، شلامو بيض كامل. قال لك était beau هذاك، c'était un bel homme. وقف عند راسو tout d'un coup، وقف عند راسو. قال لك هو وليدي تقعد، كان هكذا متكي، تقعد. شرط باش يشوف. قاعد يشوف فيه. هذاك السيد. قعد يشوف فيه. ايه، قال لك هو كي قعد يشوف فيا ما خافش، كي malgré قعدت ما خافش يعني. يعني السيد اللي كان يشوف فيه شفت خالي شفت وقف له باش يشوفه. قاعد يشوف فيه، والو تما راحش ولا؟ اه، قعد يشوف. قال لي انا جريت للضوء باش نشعل الضوء، ما كاش، راح. الله. سبحان الله العظيم. وما تخيلهاش parce que الظلمة ولا؟ ماشي الظلمه، كانت زمان الصيف كان كانت القمر. كشتي بكري كانت في la cour القمر، تقولي راكي في النهار قايلي. يعني الضو كاين، تما شافوا ماشي؟ non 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 non، شافوا تاع الصح. ذاك صباح يحكي لنا، قال لك هكذا قاعد، ماشي قال لي كنت نقرا، ماشي تخيل ولا نام ولا، non non non، صح. ايه، يقرا، تما en plus كان يخدم في راسو، ما كانش كيما حنا كان حيرقد ولا، non، كان قاعد، voilà، قاعد. قاعد، وشفنا حاجات vraiment ما تخيليهمش كاع. و d'ailleurs صارت لماما خطره حاجة مع يماك انتيا، مع جدتها، صارت لها حكاية كيما هكذا، ما فلت تحكيها لنا، تاع ماما ربيعه. ايه، هي دخلت لديك الجهة زعما يما بدات. يما بدات بالمحرمه فوق راسها كيما مداري والسروال تاع العرب. دخلت لبيت الماء حاشاك. يعزك. وبنتي ما يعني تسنى فيها تخرج، بطات. قالت يما أم ربيعة، أم ربيعة. حلت الباب تاع ديك الجهة، y a personne، ما كاش حتى واحد. يما كانت جهة أخرى. قالت لي نشفى، قالت لي باللي دخلت بالقضية للدار. قالت لها ماذا؟ قالت لها est-ce que انت اللي كنتي، est-ce que انت كنتي في تواليت، يعني دوك دخلتي قدامي. ماما قالت لك شغل شافتها bien، شافتها. وهي ب les détails كيما قلتي هي. هي. ها، ومن بعدها شغل كي قاعدة تطبطب عليها ودخلت في الظلمه. نشفى ماما قالت لي دخلت. ما شعلتش الضوء. ايه، ما شعلتش الضوء. ايه، وماما بانت لها bizarre. Bizarre، قالت كيفاش ما شعلتش الضوء؟ Normalement تشعل الضوء. ايه، وبطات. طات. ولات تعيط عليها، ما كاش، حلت ما كاين حتى واحد. هي بدات. ايه، ومن بعد قالت لي بلي شفت ماما ربيعة اللي تكون جدة ماما دخلت بالقضيان للدار. ماذا قالت لها؟ قالت لها ماشي كنتي دوكا في تواليت؟ قالت لها لا لا، هذا وين دخلت للدار. وين دخلت. ماذا قالت لها؟ عادت لها كيما هكذا تاع قد تعودي هما هذوك الناس. Encore une fois، ايه، encore une fois خلعت يماك، خلعت. ايه، parce que quand même يعني انك تشوفي انسان تدخل، يعني برك تخيلوها، تشوف انسان تدخل لهاد البلاصه، تروح تتبعو، تفتح الباب، ما تصيب حتى واحد. تخشي فيلم. ماشي تهبلي. ايه. تقول شي فيلم واش موالفين نشوفوا في les films ونكذبوا. Paranormal. Paranormal Activity. كاين كاين يا حسرة كاين. وخالتي واحد النهار، خالتي راقده هي ولادها صغار، راجلها كان يخدم في الجزائر، وعندنا طاقة واحدة أخرى، عندنا طاقة هذه مقابلة البير، juste مقابلة البير، تعطي للبير. حتى راقدة في نص الليل وما يكسروا عليها في الطاقة. سمعت دق بيض. يطقطقوا بزاف، فيه يطقطقوا عليها من الطاقة. يا لطيف. والله العظيم. شكون شكون؟ ما حبوش، ما كاش يواجب. دخل يدو من جهة الطاقة. شتي داك بنيان قديم. اه، تبع الطاقة. كل حاجة قديم، كل حاجة قديمة. دخل يدو السيد باش يرفد هذاك الكروشي هذاك، يطلعو باش يحل الطاقة. يا لطيف. قالت كي شافت هكذا ولا تسوق تسوق تسوق. تبع شافت يده. اه، شافت يد خالتي الله يرحمها بزاف. ربي يرحمها. ايه، elle était quand même، elle était âgée، pas tellement âgée بصح quand même كانت كبيرة شوية، قولي واحد 40 سنة. ولادها كانوا صغار. تما يعني كانت عارفه واش راهي تشوف، ماشي صغيرة تخايل، لا، راهي كشط. ماشي كبيرة راهي بعدا، لا لا. ماشي، ايه، فهمتك. Vraiment كانت محسوب في يدها كيما نقول لك. Consciente. ايه، consciente très. شافت اليد، اليد تحل في الزكرون. أو قد كمل خلاص، عرفت اللي هذوك الناس، عرفت، تولات تسوق، خرجت la cour، y a personne. ثاني من جهة البير ما كاش حتى واحد. Parce que en plus de ça، علاش عرفت بلي هادوك الناس؟ Encore une fois راهي في la même maison. ديروا في بالكم بلي الحيوط طالعين بزاف، impossible يصوتيو منهم، البيبان كامل مغلوقين، كاين البير برك. واصلا هذاك البير كانوا عليه هضره، كانت عليه هضره بلي صراو فيه صوالح بزاف bizarres. حتى كان مهجور ذاك البير، سبا ما نعمروش به. مهجور، voilà، اي حاجة مهجورة فيها اللوش اصلا. يعطيك الصحه. تما بدات تعيط تعيط، ومن بعد؟ هي تعيط تعيط، قالت له ودي كيفاش تشوفوا راجل جا ليا باش يدخل عليا من الطاقه. وبعد شكون؟ Est-ce que جاو؟ كيفاش تحبس هذاك الخبيط؟ كيفاش تحبس؟ حبستو داكو، غير شعلت الضوء راحت باش تسوغ، كلش حبس. وزعما شفت ما سمعتش بلي راهم يجروا ولا شفت واحد هرب؟ Non. لا لا، والو، silence. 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 طاب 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 طاب، ماذا silence. Silence، واليد هكذا قد كذا يا ودي كي تعاود والله العظيم كي تعاود، والله غير تقولي film d'horreur. ها vraiment حنا نقولوا لها كيفاش يا ودي شفتي اليد؟ يا قدك شفت اليد، يدو قدك يدو تعري هكذا والزكرون هكذا يقربع. شتي الزكرون تاع بكري؟ ما تعرفيش انت الزكرون تاع بكري، دير له غير هكذا. ايه si، هذاك اللي يجي هكا بعد. Voilà، ايه. كان عندنا في la cité universitaire هذاك الزكرون. شفت les cités universitaires ثاني قدام شويه. قدام. ايه قدام، ماشي متحالين فيهم كاع، شتيهم ياك؟ شفت انا اللي دينا كي. إيه، تقولشي الحبس ماشي résidence universitaire. الكاتراس. شفايفه. اه. دخلنا la cité universitaire، كانت كاينه la moisissure، tu te rappelles؟ كانت خضرة كامل من الفوق. يا لطيف، هذيك. تقولي حبس. حبس. d'ailleurs صراو بزاف les histoires في les résidences universitaires تاني، معروفين باللي مسكونين بزاف بزاف. انا ما كنتش نامن parce que انا personnellement ما صراوش معايا بزاف، mais شي تاع تكوني قاعدة normal حتى تسمعي العياط، بعد كي تخرجي تسمعي طفله طايحه. كانت عندنا وحده نعرفوها، حنا كنا groupe مع شيماء، ميليسا والحاله، كنا قاعدين حتى وحده في ال couloir طاحت وبدات تعيط تعيط، تخبط وتديها معاودين. اقسم بالله العظيم ولا تهضر ب une langue ما عرفناهاش، قال لك c'est de l'hébreu، يعني العبريه. ايه، je sais pas si c'est vrai parce que انا ما نعرفش l'hébreu، mais elle parlait dans une langue ni انا ni شيء، كاع اللي كنا تم ما كاش اللي فهمها. قال لك راهي تهضر dans une autre langue. صراو تاني في les résidences universitaires. ضربت بعيد الشر، يا لطيف. Parce que les cités universitaires تاني دير في بالك بلي يقعدوا بزاف مهجورين، surtout في الصيف. مهجورين، ايه. Voilà، وفيهم الماء، فيهم يعني Délabrés. Complètement délabrés، complètement délabrés. هاي مربي معاك كيفاش قريتي تبع. وواحدة أخرى قالنا خاوتي كانوا قباح بزاف ذاك الوقت. Quand même c'était des adolescents. كبار شويه، ماشي دراري يعني، كبار. طلعوا في الشجر، كانت عندنا كرمه كبيره وكانت عندنا خروبه وكان عندنا قرصه، كان عندنا شجر في البحيره. طلعوا يشبطوا في الشجر قباحه. حتى شافوا مرات تحلف فيهم. كيفاش؟ واش كيفاش؟ واش صرا؟ وحدها خرجت في وسط البحيرات تحلف فيهم، دارت لهم هكذا. ما كاش منها. هذيك لامان. شغل اذاوها. كي شغل اذاوهم، ايه اذاوهم. Donc هما كانوا يلعبوا في البحيرة ويديروا الحس ويطلعوا فوق الشجار وكي des adolescents، خرجت لهم هكا برك. هكذا، والله غير هكذا. قد كنت قال لك وتحلف فينا. يا لطيف. رماو بروحهم من الشجر. يسوغوا يسوغوا يسوغوا، رماو روحهم، اختفت. Déjà اصلا ما عندهاش منين تدخل. ما كاش، ايه. ويما est-ce que كانوا يهضروا معاكم ولا تشوفوهم برك؟ يما كانت تهضر معاهم. تهدر، discussion. يهضروا معاها، ايه يهضروا معاها. قالت لك ما حبيش تقولنا، بصح قلنا غير راني موصيتهم عليكم. ما كاش منها. والله العظيم قالت لهم ما تأذيوش ولادي، تجمع معاهم normal يما. ما كانش تخافهم. اه، خاطر علاه هي من بكري، depuis هي déjà زادت فم. كابره معاهم. كابره معاهم، ايه. قالت لك ملي خلقنا وحنايا في ديك الدار وحنا نشوفوا كل مرة واش يخرج لنا، كل مرة واش يخرج. ايه ما كناش نسمعوا مالو، كانت تحكي لنا des choses، انا نسيت. إيه ما كنتوش مهتمين، vous n'étiez pas intéressés. Exactement، ايه. خساره. الصغرى كيف الصغر. انا دوكا راني هكا مهتمه، صح نسقسي فيها انتوما، ما نقدرش نحط لكم الكواليس، راني بلاتة قولها هي ما خربي لي في هذاك العقل وجبدي لي جبدي لي جبدي لي. خساره، c'est dommage. Mais هادو qui m'ont marquée، هذا تاع المضربه وهذا تاع هذاك اللي يشوف فينا في نص الليل، هادو ça m'a marqué بزاف. هما كنتو تصراو لكم بزاف. ايه. بصح اللي vraiment خلاو فيك. اثروا فينا، إيه، اثروا فينا هادو. Parce que شغل باينه. باينه. تاع كيما تاع المطرح باينه، ماشي مطرح ما طلع شغل. مضربه. Même لو كان زنزله، même لو كان ضربت، admettons que ضربت زنزله، ما تقدش الزلزلة ترفد بيك مطرح كيما هكذا وترميك وتعاود ويعاود يرجع. اه، كيما كي شغل شوفي، ماشي تاع الزلزله، ماشي محسوب ال système تاع الزلزله، كي شغل زوج رجال مسقمين، هذيك المضربه ثقيلة تاع الصوف، زوج رجال ولا ثلاثة رفدوها هكذا، رفدوها طلعوها للسماء وردخوها فوق ال sommier. هكذا صرات. هكذا صرات. رماونا juste le temps باش يرميونا برك، وبعد عاودوا خبطوها فوق ال sommier هكذا. واش c'est fort. هذيك ما ننساهاش حتى نموت. ما ننساهاش هذيك، وللان كي تشوفي راني نهضر عليها. اه، انا كنت ملي كنت صغيرة كنت تحكي لنا عليها، نشفى. Traumatisée. Parce que ما عندهاش une explication logique. ما كاش، voilà، si ce n'est كعفه. اه، si ce n'est هما. ايه، قالت لي يما، قالت لي هذوك الناس. قالت لك directement هي ما حارج. آه، عرفت، قالت لي هذوك الناس. لا، كاين منها، كاين، يا حسرة. D'ailleurs يما صات لك، je me rappelle حكاية على خويا صغير. اه، هادي juste pour contextualiser. انا واش صرا، c'est que ماما وجدتي خرجوا يقضوا غير هنايا à côté، وحنا كنا في الدار، كنا مع خويا الكبير، كنت انا وخويا الصغير وخويا الكبير. خويا صغير واش دار؟ حكم، كان صغير، 7 ans واقيلا، كان عنده 7 ans هكذا، كان حكم ال mixeur ودخل صبعه الصغير فيه والدار كاع تعمرت بالدم. شوف، انا كنت صغيره، j'avais peut-être 8 ans et demi، parce que انا كبيرة عليه بعام ونص خويا صغير. شفت دوكا مازالها في راسي، شفت الدار كامل ولا الدم. كامل. سبحان الله، شوية صباح صغير. ايه. ايه. ايه، ومن بعد عبد الرحمن داه لل salle de bain باش يغسل له. نشفى. ايه، ما عرفش، صغير هو في بدو، كان صغير بالك 9 سنين ولا. اه لا. طرج في ال faïence، طرج في القاعه، طرج دم حصونه. نشفى. ال baignoire، كانت ال baignoire، يا ودي سكتي سكتي. وسما. Juste باش تعرفوا بلي كشوت هذيك déjà الدار كامل كانت دم و la salle de bain وحاشاكم كانت فيها بيت الراحة الداخل، يعني deux zones كما نقولوا. هذيك كامل الدم parce que خويا الكبير ولا ينقي فيه في la salle de bain ويقول لك باش الدم ماشي مليح في la salle de bain. ما عرفش بصح، ما عرفش. اه، كان صغير. صغير، ما عرفش. المهم هذيك الليلة انا جداتي ما تحملش الدم، تسمى قالت لهم ما ندخل، قالت لنا ما ندخلش، ما ندخلش، حتى نقيناها باش. بصح كان مشات الدار حنا نقولوا تشرب الدم، والدار اللي دارنا يعني مش مسكونه، دارنا. لا لا. لا لا، normal. بصح شوت هذيك الليلة صرات لك حاجه. صرات لي حاجه، نعم. نشفى. هذاك اللي وسا بال mixeur، علي وسا روحو بال mixeur في نص الليل، دخل ال salle de bain. هي كشوت فطنت parce que باش نفهمكم، كشوت la chambre تاعها تاع جداتي جاية en face la salle de bain، ماشي en face، كشوت la chambre تاعها جاية هكذا و salle de bain جاية هكذا، تسمى اللي يدخل la salle de bain تشوفو. Voilà. Chambre تاعك هكا. جاهز هكذا قدامي وما شعلش الضوء، ما شعلش الضوء وبطا. وليت نعيط عليه: عالي، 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 ما كاش يواجب. وكنتي فاطنه يعني شفتي مليح؟ لا، كنت قاعده، كيفاش ايه. وقتي لي نشفى، قلتي لي بلي شتي même ال pansement في يدو وحاكم طاسه في يدو داخل. هي داخل زعما يمكن باش يغسل، لا مانيش عارف، هو ماشي علي بصح. ماشي علي، لا لا. حتى خرجت من الباب، رحت البيت لبيتهم باش نشوف، سيبو راقدين. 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 ما فطنش même pas. اي ما الحبيبه، ياك رحت نوضت. ايه، نشفى. يا يما، قلت لها. وغد من داك قالت لنا. تشوفي، قلت لها: وشنو هذا راه صاري؟ قلت لها: الطفل راقد وانا نشوفه داخل ال salle de bain، كيفاش؟ الدم هذاك شدها شربت الدم، يقول لك ماشي مليح en plus في salle de bain و toilette. الناس ما حملوش salle de bain و toilette، voilà. Voilà، فيهم الدم. C'est pas bon. Non، c'est pas bon. واصلا حنا كنت عندنا مجيريه في salle de bain، دوكا ما je sais pas اذا مازالها، مازالت salle مجيريه؟ مازالت، إيه. مجيريه تما tout ce qui مجيريه، salle de bain، حاشاكم بيت الراحه، c'est pas bon. ونشفى غد من داك ماما قالت لنا ما كنتيش مليحه، نشفى ما كنتيش مليحه. بعد قلت لها: واش بها يما؟ قالت لي: يا نامت. بعد قلت لها ما حبش، ماما ما حبش تخوفني، انا كانت صغيرة بزاف، j'avais 8 ولا حاجة كيما هكذا. ومن بعد باش حكات لي، قلت لها: لا، شوفي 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 واش صرات. بعد انا بديت نتوسوس، بس ما نرقدش، خفت. شتي، y a de quoi. Pourtant هاد الدار jamais عشنا فيها des trucs bizarres، la vérité. لا لا لا. C'était la seule fois. La première fois et la dernière. Et la dernière. الحمد لله. ربي وحلا، الحمد لله. انا هضرنا عليهم يما. يما. اليوم غادي تعيشوا معنا الرعب، راكم تهضروا علينا، رانا جينا صدق صدق صدق. والله غير كاينه هذه، محسوب حكايات صح صراو. واقعية. اه vraiment، ماشي على رقبتي هذه، على رقبتي الحكايات هذو. Non، انا شوت. صرا بينا، ماشي قال لك واحد محسوب حكاية. يحكي ولا. لا لا. Non non. Non. انا شفت j'ai toujours été sceptique، شفت ماشي ما نامنش، نامن parce que مذكورين في القران اصلا، الجن مذكور في القران. إيه، مذكور. بصح شفت ما نامنش facilement، بصح كي يكونوا plusieurs qui ont vécu la même chose، عاشوا يعني نفس الشيء ويحكوا نفس الشيء، و même في الجماعة شفت تشوفهم كي يكونوا يهضروا ويقول لك انا تاني وبدا يحكي، شفت ما تقدرش ما تامنش، c'est pas possible، tu vois. لو كان une seule personne تقولي تخايل. La personne a imaginé, c'est tout à fait normal, on peut tous imaginer كيما أنا صارت لي في la cité universitaire. Pour moi, je sais que c'est une imagine, تخيلتها. آه oui. حكاية ما رحتها بالحرارة، قبضت غير لي محسوب. لي بزاف. وساوني بزاف، هزوني. En tout cas وصلنا لنهاية la vidéo الاحباب. ميرسي بزاف لجداتي، ادعوا لها كامل بدعاوى الخير، قولوا لها ربي يخليها ويحفظها ويطول في عمرها وتقع ديما ان شاء الله شمس في حياتي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا رب. و donc voilà، نستناكم في Alger، نستناكم تاني في وهران، مرحبا بكم كامل. كما قلت لكم، اللي ماشي من Alger وهران، راني فتحت la livraison، le lien تصيبوه في la description، اللي تحب تشري دير الطلبيه ديالها، سهلة بزاف. وهذا ما كان، تهلاو بزاف في روحكم، نحبكم بزاف بزاف بزاف، تهلا فينا ربي كامل. كاش كلمة تقوليها يما؟ ان شاء الله نتلاقاو في ساعة خير يا ربي، تهلاو في روحكم، بارك الله فيكم. حلوه، صحة، bye bye. Bye. يا ريم، حلوة ريم.